العاهل السعودي الملك عبد الله بن عبد العزيز في الرياض مع الرئيس اليمني علي عبد الله صالح تطورات الاشتباكات بين الشرطة اليمنية والانفصاليين. يأتي ذلك في إطار زيارة بدأها الرئيس اليمني إلى المملكة، يعتقد أنها تهدف لاحتواء الاحتقان السياسي المتفاقم جنوبي البلاد. لعل الحفاظ على يمن موحد صار الآن على سلم أولويات الرئيس علي عبد الله صالح، بعد أن ظن هو والكثير من شعبه أن الحرب الأهلية بين الشمال والجنوب إبان التسعينيات قد طوت آخر صفحاتها. صورتان تعكسان الهاجس الذي بات يؤرق اليمن في الآونة الأخيرة. الصورة الأولى محاولات داخلية حثيثة لإنقاذ هذا البلد الذي يقف على عتبة فصول ساخنة سياسيا وربما أمنيا، في ظل اتهامات لنظامه بتهميش الجنوب وإقصاء أبنائه. الصورة الثانية إقليمية استهلها صالح بزيارة إلى السعودية في ضوء تقارير عن وساطة مصرية خليجية تجري سرا بين صنعاء وما بات يعرف باسم جماعات الحراك الجنوبي لإنهاء تمزق البيت اليمني. هذا هو المشهد شبه اليومي في المحافظات الجنوبية منذ 3 سنوات ونيف. بدأت المظاهرات بالمطالبة بالاهتمام بالجنوب لتنتهي بالمطالبة بالانفصال، وهو ما أوقع العشرات من الضحايا في صفوف المتظاهرين وقوات الأمن. وفضلا عن الانفصال جنوبا والتمرد الحوثي شمالا، تستعيد القاعدة من جديد نشاطها في هذا البلد الذي اكتوى بنيران التفجيرات التي تبنتها المنظمة في الماضي القريب. أعلن قائد تنظيم ما يسمى قاعدة الجهاد في جزيرة العرب تأييده لجماعات الحراك الجنوبي في مطالبها الانفصالية، ليقذف قنبلة أمنية من العيار الثقيل في وجه النظام. اليمن الآن أمام واقع تنذر شواهده بمآلات لا يمكن التنبؤ بها. أعباء حقيقية على عاتق السلطة في بلد تعصف به الأزمات من كل جانب. وأخيرا يبقى السؤال الذي لا بد أن الكثير من اليمنيين ينتظر الإجابة عليه: هل سيظل اليمن واحدا شامخا أم يهوي في أتون حرب أهلية جديدة لا تبقي ولا تذر؟ أحمد ماهر، BBC. حول هذا الموضوع ينضم معي من الرياض الصحفي بجريدة الشرق الأوسط تركي الصهيل. سيد تركي، أهلا بك معنا. بداية، هل من مطالبات محددة طالب بها الرئيس اليمني القيادة السعودية في لقائهم بالأمس؟ صباح النور أخي الكريم. بطبيعة الحال ليس هناك شك بأن هذه الزيارة تأتي لإطلاع القيادة السعودية بشكل واضح على ما يجري في الأراضي اليمنية من توتر شهدته بعض المحافظات الجنوبية مؤخرا. فإن السعودية تعتبر الجار الأكثر تضررا من أي أحداث أمنية أو انعكاسات قد يشهدها اليمن. ما لا شك فيه أن كان هناك حديث صريح بين القيادتين السعودية واليمنية، وكان هناك بالتأكيد نصائح أسديت للرئيس علي عبد الله صالح فيما يخص ضرورة أن يكون هناك التفات للجانب الاقتصادي. وأعتقد بأن اليمن طلب مساعدة اقتصادية من السعودية، إن كان ليست مادية بطبيعة الحال، ولكن نعم. للمساعدة قد يكون المساعدة. سيد تركي، هل هي نصائح أمنية، خاصة إذا علمنا أن اللقاء حضره رئيس الاستخبارات السعودية العامة وحضره أيضا النائب رئيس الوزراء لشؤون الدفاع والأمن اليمني؟ هل هي نصائح أمنية بالدرجة الأولى؟ هو التنسيق السعودي اليمني الأمني أعتقد أنه قائم بشكل كبير وبشكل فعال، وإن لم يكن بشكل يومي أيضا. ولكن أنا أعتقد بطبيعة الحال أنه الملف الأمني هو من أبرز الملفات التي تم تناولها في لقاء الأمس. تعرف بأن ينشط في الأراضي اليمنية أكثر من 26 سعودي، هذا على الأقل ممن تعرف السلطات السعودية بأنهم على الأراضي اليمنية وينشطون فيما يسمى بتنظيم القاعدة في جزيرة العرب. السعودية طبعا مستهدفة بشكل كبير من قبل هذه الجماعات، الجماعات التابعة للقاعدة. وإعلان القاعدة مؤخرا بأنه يدعم الانفصاليين في الجنوب، أعتقد بأنه كان أعطى مؤشر خطير جدا
رئيسي البلدين لضرورة التنسيق على أعلى المستويات للوقوف أمام هذه المعضلة التي تأسف في اليمن. باعتقادي أن الرئيس اليمني طلب من السعودية أن تكثف جهودها، وخصوصا أن تشهد مرحلة تنموية كبيرة، بأن تستفيد قدر الإمكان من الأعمال اليمنية على أقل تقدير لإزالة الحرج عنه. نعم سيد تركي، هذا الثقل السعودي يعني في المنطقة هل يؤهلها بالفعل برأيكم أن تلعب دور الوساطة بين الحكومة اليمنية والمطالبين بالانفصال في الجنوب، أم أنها ستركز جهودها لدعم الرئيس اليمني في هذا الإطار؟ طبعا أنت تعرف أنه الدعوات هذه الدعوات الانفصال هي شأن داخلي يمني، وبطبيعة الحال السعودية لن يكون لها أن تتدخل في مثل هذا الملف كونه شأن داخلي، بكونها لا ترضى أيضا هي أن يتم التدخل في شؤونها الداخلية. ولكن باعتقادي أنه هي تدعم الرئيس اليمني علي عبد الله صالح، تدعم الحكومة اليمنية. هذا ما عبر عنه المسؤولين السعوديين على أقل تقدير خلال الفترة الماضية. ولكن استبعد فرضية يعني تتدخل السعودية في مثل هذا الشأن الداخلي للعب دور وسيط، كون أن يعني هناك حكومة، صحيح أن الحكومة طبعا ضعيفة بالنسبة لي نوعا ما، ولكن هذا لا يعطي أيضا السعودية أي مجال للتفكير للتدخل في هذا الشأن. ولكن أعتقد أنه حتى أنه كان هناك حاضر ملف المعتقلين اليمنيين في غوانتنامو، واعتقد انه كان حاضر في النقاشات، خصوصا ان اللقاء بين العاهل السعودي والرئيس اليمني ياتي قبل 3 ايام من وصول الرئيس. نعم اشكرك. اذا من الرياض الصحفي بجريدة الشرق الاوسط تركي الصهيل، شكرا جزيلا لك.